السلام عليكم أزول فلاون، كي راكم دايرين؟ لاباس غاية؟ الحمد لله. اليوم راح نشارك معكم هذا البطاطا بالكزبر والمعدنوس، روعة في المذاق، سهلة وما تشدش الوقت. نبداو بسم الله وبالصلاة والسلام على رسول الله. انا رافقتها باللحم، كل وحده ومقدورها، رافقيها بالدجاج ولا بالحوت. حبيت برك نوصل لك احد الطرق اللي تجي فيها البطاطا المقليه بنه وفنه كما يقولوا. وحكاية عظيمة التوفير اليوم قررت نحكيها لكم. donc عظيمة التوفير يا البنات هما هذوك المرسوات اللي نخونهم من مصروف العام ونخزنهم. كل ما نعمر sachet قيت 10 مرسوات نغلقها ونغبرها في الفريغو كاع لتحت وننساهم. وماشي غير اللحم البنات، حتى الدجاج، كي نطيح في الدجاجة سمينه ومدحدحه والله يا لنفوت سيمانه نطيب بلا لحم ولا فايته. نتبلها غاية ونكثر فيها الثوم وزعتره والزبده تحت الجليده ونأمباليها لل frigo direct. و les cuisses والجناحات والكفته، كاع انواع اللحوم والفواكه والخضر الموسميه، القرنون، الجلبانه والخرشف، الفول والقرنينه، هادو كامل نزرعوهم ونتعبوا عليهم من 5 تاع الصباح حتى ل5 تاع العشية وحنا نسقو فيهم ونحو لهم الحشيش وكامل. شوفوا المطر يفوت علينا، الشمس تفوت علينا، العجاج يفوت علينا، كل حبوبه كحلة تفوت علينا البنات. هيا وتاني les sauces تاع طوماط ومعجون المشماش والكرموس والملوخية. وكي يبداو الأزمات في الظهور يغلى اللحم وينقرض الدجاج، وكي تصب المطر وتغلق علينا الطريق والخضره ما كاش، ولا من يتقطع الزيت والسكر ولا تنقص الخدمة على خاوتي، نجبد العصا السحريه تاعي بضربه واحدة فوق ال potager، الغايب يحضر. واش من اللحم المقلي والمشوي، واش من تحليات، واش من ديكورات، واش من حطات، تدارنا وينخلعوا فيا. قبل الغريب نقومهم ونقوم الضيف، والحمد لله كلها ومقدور وكلها يتمشى على حسابه ومول التاج ويحتاج. في هذا الوقت ما كاش اللي راهو جيعان الحمد لله، وما كاش اللي راهو شبعان. الواحد يعرف يستف اموره ويعرف يقمن بالهدرة ويعود روحه على قول كلمة ما شاء الله وتبارك الرحمن. اللهم بارك في أرزاقنا وأرزاق غيرنا، اللهم يسر أمورنا وأمور إخواننا، اللهم شافنا وعافنا وجميع المسلمين، وأبعد عنا شر الحاسدين، واكتب لنا مكاتيب الخير، أنت الرحمن الرحيم. donc البنات دوزنو كيما تبغوا المرق نتاعكم، ملح، فلفل كحل، سكنجبير، كركم، شوية راس حانوت، رشه قرفه، ثوم وزيت وحبه طماطم. خلطهم كامل بارد في بارد ونحط العظيمات ونمرق ونخليهم يطيبوا حتى تعقد المرميطه. ايا هكذا. ومن جهة خلاف راح نجيب المقله نحط فيها زيت الزيتون وشوية زبدة. نتوما تبغوش زيت الزيتون حطوا زيت العادية. كمية مليحة تاع كزبر ومعدنوس وكمية تاع الثوم والفطر اختياري. راح نملح ونحط شوية برك تاع فلفل كحل وكزبر ولا كمون هكذا كما راكم تشوفوا، وراح نحطهم فوق النار تقليه خفيفة برك هكذا. راح نقليهم شوية برك فوق النار ونجيب هذيك البطاطا اللي قطعتها براج وكنت اقليتهم هكذا، ونحاول ندخل فيها كامل هذا التتبيله الرائعة البنينه. شنو نقول لكم البنات، لازم تجربوها، لازم صوتيوها مليح، ولازم ندير هذا العفسة تاع les chefs. حتى وين طاحت لي حبه تاع بطاطا ما عليش، العين حق، والله ما نحيها في المونتاج، حلفت. كحلة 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 البنات على العظيمات، على عظيمة التوفير. طاب الزبدة ما شاء الله و la sauce اختارت، ويا قلبي يا قلبي يا قلبي يا البنات، انا غير نشوف اللحم نبدا نترعد. اين يلهن يلها. شوفوا كيفاش طاب الزبدة ما شاء الله. Donc البنات، نجيب الطبسي اللي راح نقدم فيه ونحط هذوك المرصوات الملحمين المشحمين. في الحقيقة ما راهمش مشحمين بصح ملحمين. وهذيك النتيفه والله ما خليها في قلبي، زعما غنحشم منكم، والله غير ناكلها. زعما قطعتها باش نوري لكم كيفاش طاب اللحم زبده، ما شاء الله اللي شهيتكم في الجنه. البنات، شهيتكم في الجنة عميراتي، راني غير نقصر معاكم. Donc راح نحط كامل هذاك اللحم تاعي في الطبسي ونجيب هذيك البطاطا نحطها ساير داير. وفي الحقيقة البنات، هاد la vidéo ما درتهاش غير على جال هاد الوصفه، بالعكس درتها باش نطرقوا لهاد الامورات نتاع الغلاء. ما راهيش جديدة علينا، الوحدة تعرف كيفاش دير تمشى مع روحها، مرة كاين ومرة ما كاش. نكذب عليكم؟ مش كل يوم دائما كيما هكا. كيما يقول المثل الجزائري: شوية للوح وشوية للروح. هاي البنات، كونوا فهمتوني. وفي الأخير، الحمد لله على دوام النعمة والصحة والعافية. البنات، طلعوا لي la vidéo تاعي، ديروا لي جامات، كومونتيرات، وحطوا لي في les commentaires الا كانت الهضرة تاعي اكسبتيتوها، لاني انا مقتنعة بها 100%. وفي الاخير انا نتعلم منكم وانتم تتعلموا مني ايضا. الى الملتقى.